مساء الخير. عايز ابتدي اقول لكم حبه حاجات كده اكتشفتها في مصر. ان انت وانت في مصر بتبقى عامل يعني الموضوع بالنسبه لي ان انا اصور فيديو دي حاجه مستحيله. اكتشفت كمان ان الناس قليلين جدا، الناس اللي هم على اليوتيوب او المصريين اللي هم بيعملوا فلوجات او بيعملوا فيديوز على اليوتيوب وبيتكلموا عن الحاجات اللي هم بيعملوها في حياتهم والحاجات اللي هم بيعملوها عموما او حاجات اللي هم بيكتشفوها او بيتعرفوا عليها. فدي الحاجات دي انا مخلياني ان انا بصيت كده ما لقيتش نفسي، او ما لقيتش حاجه خليني اتفرج عليها تلهمني، حاجه تخليني ان انا دماغي تبقى شغاله بحيث ان انا اطلع حاجه تعجبكم وحاجه تخليكم مبسوطين وتتفرجوا عليها ومزاجكم يبقى رايق او يبقى لطيف. فانا بدات اتفرج على فلوجات بره اجانب وكده، فلقيت الموضوع لطيف ولذيذ، ودي حاجه ممكن تخليني ملهم اكتر عن قبل كده. عامل ايه يا واد؟ الحمد لله. انت عامل ايه؟ آه، والله انا يعني في دماغي حاجات كتير، بس يعني انا دايما اصلا في حاجات انا بكون ممكن اقولها، بس انا من جوايا ما بقدرش، ما بحاولش ان انا اقولها عشان بشوف ان ده يعني امان او مش امان، يعني حاجة بتخليك حاسس ان انت تمام كده. دي حاجة انا مش شايفها يعني. انت شايف ايه؟ امان في الناحية دي يعني. يعني انا ما جربتش ان انا اتكلم واقول حاجات، يعني انا كنت زمان كنت بتكلم مع ناس، مع صحابي وكده، بس مش عارف، ممكن يكون حصل لي حاجه، حصل لي موقف، حصل لي حدث ما اعرفش. دي حاجه خلتني ان انا، او انا اصلا طبيعتي كده، بس انا ممكن تكون لما كبرت شويه موضوع عمل معايا يعني. ف فبقيت يعني ايه ألملم حاجتي، يعني ما اقولش كل حاجة، لازم برضو ايه يعني قول القليل، مش عارف ايه كده. يعني هو مش مثل ولا حاجة، بس انت قول القليل عشان الكتير ده بيعمل بتاع، فاهم؟ امم بس